اهلا بيكم وفيديو جديد النهارده، ومعاكم امير اسعد من قناه ديكور ورسم. النهارده معانا بوستر 3D زي ما حضراتكم شايفين. هعرفك طريقه التركيب والسعر كالعاده في كل فيديوهاتنا. اول حاجه هنجيب ميه، طبعا ده يعني بتجيب حوالي 2 رتل ميه او 3 رتل، يعني انا حاطط اكتر عشان دي 2 حائط كانوا هيتعملوا، بس انت هتجيب 2 رتل ميه وتحط عليهم الكيس الاسود الايطالي اللي هو بتاع لزق ورق الحائط، وبتحط نص يعني بيجيب ربع كيلو غيره، بتحط نصه على المادة وبتفضل تقلب كويس جدا لحد ما بتبدأ تتقل معاك، يعني زي ما حضراتكم شايفين. وطبعا ضروري تحط عليها الغيرة وبدأت تتقل معانا هنا. بعد كده بنجيب سكينة وننضف الحائط كويس، ونبدأ ندهن فرشة بالمادة اللي معانا بتاعة تثبيت الورق. طبعا دي مادة ايطالي يعني خامة محترمة، ولما بنضيف عليها الغيرة بتبقى اقوى. زي ما حضراتكم شايفين بناخد فرشة في كل الجوانب، وبعد كده بنبدأ ندي وش بالمادة. طبعا هي عشان شفافة ممكن تكون مش واضحة، والحائط ابيض وهي لونها شفاف. بندي وش بالرولة، وطبعا الوش ده مش هو اللي بنثبت بيه، الوش ده يعتبر الحائط بيتشرب، وبنبدأ ندي وش تاني. طبعا الحائط دوت يعني 7 متر مربع. هقول لك كلف كام. بنجيب بعد كده الغيرة الابيض اللي حضراتكم شفتوه، بنعمل كل الطروف تاني، وبندهن شبه وش تالت بالرول عشان نشبع الحائط. وبعد كده بنجيب البوستر بتاعنا من اليمين على عدلة الايد زي ما حضراتكم شايفين، بتبدأ ماشي بيه ماشي بيه مظبوط لحد ما بيوصل لاخر الحائط. بعد كده بتجيب الباغة البلاستيك وبتبدأ تكوي كل البوستر كويس جدا عشان تطلع اي هوا منه في الطروف. بتمشي على كل الحائط بالباغة البلاستيك بحيث اللي انت تكوي الورق في الحائط وما يبقاش فيه اي هوا زي ما حضراتكم شايفين. طبعا الحائط دوت 7 متر، تكلف حوالي 800 جنيه، يعني المتر واقف حوالي ب115. دي خامة اسمها كتان E1، دي فيها نسبة قماش. طبعا بننضف بقى الطروف من الجناب، وبنقطع كل الأطرف بالباغة زي ما حضراتكم شايفين كده. الخامة اسمها E1، دي أنضف خامة يعتبر قبل الغسيل وبتستحمل جدا. زي ما حضراتكم شايفين الشكل واختيار الورق مهم جدا، بيدي شكل جمالي للمكان. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مهتم مجال الديكور والديكورات الحديثة اشترك في القناة وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير الفيديو القادم ان شاء الله.